يعني اليوم عم نعمل campaign عن ال mental health مع بسمة، ومثل ما شفتوا انه ما بينا شي وكلنا okay، ما حدا depressed، كلنا عم ننام مزبوط، عيوننا بضلون منيح. So ما بعرف ليه عم بيعملوا campaign حتى.